سلام فيه يبتسم الوفاء وأهلا بالأحبة ما اجتمعنا بمحتفل يزينه الإخاء لقد عدنا وعاد بنا سرور لما طلبوا أحبتنا وشاءوا بأن نلقي القصيد فصح منا بأن نلقي فينبسط الهناء سلام وما نفسي عن السلم ترغب ولكنني دوما على السلم أقرب أغني سلاما كلما جئت محفلا فشعري دوما بالسلامات يعذب أحيي قلوبا قد أطاقت وأنصتت لمدح بني الزهراء تصغي وتشرب تعب ولاء من وداد فأصبحت قلوبا لغير الآل لا تتقلب سلام وما نفسي عن السلم ترغب ولكنني دوما على السلم أطرب أغني سلاما كلما جئت محفلا أغني سلاما كلما جئت محفلا فشعري دوما بالسلامات يعذب أحيي قلوبا قد أطافت وأنصتت لمدح بني الزهراء تصغي وتشرب تعب ولاء من وداد فأصبحت قلوبا لغير الآل لا تتقلب هواها أسير في قباب قد انبرت هواها أسير في قباب قد انبرت لأهل السماء في الأرض حل ومذهب وأخرى قباب بأرض الطف تزهو بطيبة وفي أرض طوس قبة تتلهب وأخرى بأرض الشام من آل حيدر سناها بعين الشمس يلهو ويلعب قباب بأرض الطف قباب بأرض الطف قباب بأرض الطف تزهو وطيبة وأخرى بأرض وفي أرض طوس قبة تتلهب وأخرى بأرض الشام من آل حيدر سناها بعين الشمس يلهو ويلعب أقامت بها الحوراء للقدس مسرحا أقامت بها الحوراء للقدس مسرحا تطوف به الزوار تدعو وتطلب تطوف به الزوار تدعو وتطلب فأقوالها الأيام عزا تجلببت بها فهي ذا حق وسهم مصوب أتى في بني سفيان فانطر زيفهم وبان هلال الحق دام مقطب أتى في بني سفيان فانطر زيفهم وبان هلال الحق دام مقطب فمالت على رؤياه تزداد منطقا وتحرق أوراقا من الزيف أكذب تقول إذا ما الجور تقول إذا ما الجور مال بظلمه علينا فإنا في المصائب أصعب فأقوالها الأيام عزا تجلبت بها الأيام فأقوالها الأيام عزا تجلببت بها فهي ذا حق وسهم مصوب أتى في بني سفيان فانطر زيفهم وبان هلال الحق دام مخطب فمالت على رؤياه تزداد منطقا وتحرق أوراقا من الزيف أكذب تقول إذا ما الجور مال بظلمه علينا فإنا في المصاعب أصعب ملكنا زمام الدهر كونا وشرعة فدع راحلا يمضي وآت يطنب ملكنا وما
كنا نريد تسلطا، فأخلاقنا من ذاك أعلى وأرحب، ولكننا في الله قد ذاب أمرنا، ولكننا في الله قد ذاب أمرنا، وليس لنا من دون ذلك مأرب. رسمنا على ثغر الزمان حكاية قواعدها الإيمان والخير مطلب. رسمنا على ثغر الزمان حكاية قواعدها الإيمان والخير مطلب. نعم هذه أخت الحسين، نعم هذه أخت الحسين، كلاهما ضمير بآداب النقاء مؤدب، لعهده الكرار في واحة الهدى لينبلج منه الحسين وزينب.